السلام عليكم كلكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. اليوم غادي نصور لكم واحد الشهيوه هي اللي قلت لكم ديك النهار، قلتها لكم في فيديو، مشيت لها 4 مرات وما تلقاهمش، وعاوتاني ما لقيتهمش اليوم، ولكن جو لي زي رومبلاسي باغ اوتر شوز كي اوسي بون. كنت كنقلب على الحمام ما لقيتوش، هادي شي اكثر من 3 سنين باش كنت شريته، درت به البسطيله ديال الحمام، ولكن دابا ما لقاه، شحال ما خليت فين درت عليه ما لقيتوش. دونك جو في لي رومبلاسي بار دي كاي سمان. دونك جوري بوزوان 4 البصلات، يمكن نديرو حتى 6 على وداش انا دايره هنا 6. نورمالمون هي غير جوج لواحد، تسميوها قدره تويميه، على وداش كل واحد كياخد جوج توام. غادي نحتاج معلقه الزبده، غادي نحتاج بيان سور الملحه وسكينجبير وشويه ديال الخرقوم والزعفران الحر وعويده القرفه. هذه راها جديده ريحتها عطير لما نقيسها، وقزبر معدنوس باش غادي طيب، وهذا غير المعدنوس بوحدو غادي نغلفو باش ما يكحالش، وغادي نديرو في الخرد الطياب هو وهاد 2 بصلات هادو غادي يبقاو حتى الاخر، وبيان سور اللوز مفسخ. دونك دابا غادي ندير البصله، خصني نحكها نجي حتاكم. هما خاص 2 بصلات كبار لنصيب، و2 صغار الزياده اللي كنزيدو البصله من بعد. الاخرى غادي نزيدوها مشمسه، ماشي اون لاميل، ماشي محكوكه. دونك قلت لكم غادي نديرو، درنا حنا 4 البصلات و2 غادي نزيدوهم في وسط الطياب بلا ما يقرب يطيب. دونك هذا يتحيد من هنا، فوالا البصله. دونك غادي ندير فيها العطريه كامله، شويه الزيت جاد كويس صغير، غادي نشحر البصله، نشحرها مزيان مع داك لي زيبيس. بقى لي غير شويه غير الزعفران الحر والقرفه غنديرهم ابخي، والقرفه كلي نديرها مع هذا ما نديروش يتشحر. هاد لصق لي ديجا في البصله، كنت ندير غير النص ديالو، لصق لي ديجا في البصله. دونك هذا غادي نغطيه باش ما يكحالش. Comme ça il ne noircit pas. Je booste à 8. Voilà.
تحاولوا كليش. نزيدو نبدلها شويه. نخليها تدبل شويه ونرجع لكم. ها هي البنات البصله نزلات. دابا غادي ندير القزبر معدنوس وهاد الزعفران الحر اللي بقى، وغادي ندير لي كاي. نخلط هاد الشيء. فوالا، ودابا غادي ندير السمان. وغندير كاس ديال الماء. غندير اللوز، نسيت غندير اللوز وكاس ديال الماء. غادي نقلبو. ها هو هذا كلشي غنقلبهم دابا باش تقلب فيهم ديك البصله وداك الشيء، ندخل فيهم. الوغ القدره ما تنديروش فيها البزار، تنديرو فيها غير سكينجبير. كاين اللي كيدير فيها غير البزار بوحدو، وكاين اللي كيدير فيها، كاين اللي كيخلطهم بجوج، ما هي الاصليه فيها غير سكينجبير ما فيهاش البزار. نخليه حتى نشوف كيفاش غادي تبقى فيه المريقه ولا لا. فوالا، ومن بعد نشوف واش نزيد الماء ولا نحبس. دونك جو فو فوا ابخي. ها هما البنات طيبوا. هذه دابا دازت تقريبا واحد 20 مينوت، ان كار دور 20 مينوت مازال. كديرهم غير على العافيه مهيله، ماشي مجهده بزاف. داك الكاس الماء اللي درت صافي مع البصله تطلق الماء. دونك نعاود نشوفكم بلاتي باش نزيد البصله الاخرى والمعدنوس حتى يطيبوا. جيسبر انكور كو جيتي ان تران دونجستري. غادي نقطع هاد البصله اللي غادي اللي غادي نديرها اون لاميل. تفقس والله جاتني البكيه. وي البنات فقستني، سمحوا لي وصافي، لان تنكون تنسجل تيجي حتى الوسط وتيوقف لي ولا تيوقف ملي تنشقلو التليفون من التسجيل، وما تنسجلش دي سيكونس كيسحاب لي راهم كاينين، وملي تنجي للمونتاج تلقاهم ما كاينينش. بحال دابا منين حليت الكوكوط وجبت حيدت لي كاي ما كايناش هاد لا سيكونس. وحتى في دوطخ فيديو كتوقع لي لا ميم شوز، كنبقى نهضر كيسحاب لي راه تيسجل وهو راه ما تيسجل حتى شي حاجه. دونك غير فريمون سمحوا لي. جو سي با واش شفتو ولا ما شفتوش. هذا التليفون غادي نخبطو غادي نتهنى منه. دونك اللوز انا حيدت لي كاي، واللوز فيه جهد كويس د الماء صغير باش يكمل طيابو، لان خصو يكون طايب مي توت ان ريستون كروكون، ما يكونش يولي منين تبداو تاكلوه يجي بحال لا بيغي في الفم.
فوالا. دونك غسيت داك جوج بصيلات اللي بقاو لي، كنقطعهم اون لاميل. جو مغيبيت باسكو بوتيتر كو قبيله ما سجليش، داكشي علاش كنعاود. انا دابا خصني نبقى عيني كنخدم وعيني عليه، عيني على ليكران ديال التليفون كيطفالي، ماشي كيطفى، كيتحبس لي التسجيل. فوالا ها هما نفكهم باش ما يبقاوش هكاك، تولي كل واحد بوحدو. دونك غادي نزيد هاد البصله، غادي نزيد هاد المعدنوس. فوالا. دونك دابا غادي نغطي عليها ونخليها طيب، تكمل الطياب. ان شاء الله نشوفكم من دابا شويه. ها هما ها البصله اللي درتها اون لاميل، واللوز راهم طابو. اللوز الي طايب مي tout en restant croquant، سي تري اغريابل، ماشي بحال هادوك، بحال يولي بحال الحريره في الفم. غادي نرد هادو باش يسخنوا معاه شويه. راني مفقوصه واحد الفقصه البنات، ما تصوروش والله ما تصوروش شحال مفقوصه اللي عالم بيا. دونك غادي نشعل، استفيت باش انا رديتهم باش يسخنوا فيه. دونك غير واحد شويه قبل ما نصبوهم. يا ربي صافي غادي يسخنوا. دونك غادي نهزوهم. انتي دايره لي رجل فوق رجل. يلا تجي غزاله هاد القدره.
اللوز. هادوك الجويجات اللي بقاو راهم ليكم بصحتكم وراحتكم. كنتمنى تعجبكم encore une fois و n'oubliez pas de liker ou de commenter, de vous abonner aussi et je vous laisse في أمان الله وحفظه.